صباح السكر. انا بقى هخليكم تعملوا كل يوم فطير مشلتت، وهقول لكم النهارده على طريقتي من غير تعب ولا مجهود ولا فرد ولا توريق، وكمان بدون فرن. ابسط واسهل طريقه للفطير المشلتت، حتى المبتدئين والبنات الصغيره اللي لسه داخله المطبخ هيعتمدوا الطريقه دي ويقدروا يعملوه في وقت بسيط جدا ويكون جاهز معاكم. ما تنسوش اللايك والشير ودعواتكم الحلوه البسبوسه. نسمي الله ونصلي على الرسول وندخل على الطريقه. نجهز العجينة، وقلت هستخدم العجان بقالي فترة ما استخدمتهوش. ضفت فيه كيلو من الدقيق بيعادل 8 كوبايات، وهزود عليه معلقة كبيرة من السكر ونص معلقة صغيرة من الملح. نقلب كل حاجة كده مع بعضها، وانزل عليه بالمية الدافية أو مية من الحنفية، مفيش مشكلة. المية بنضيفها بالتدريج لحد العجينة ما تتلم معايا، لأن كل نوع دقيق بيختلف عن التاني في السوائل. وهقول لكم على كمية المية اللي أخدتها العجينة أول ما تتلم معاكي، يعني تخدميها لمدة 5 دقايق. هزود ربع كوباية من الزيت، أنا بزوده واحدة واحدة عشان العجان بس وهو شغال ما يبهدلش الدنيا. لما بنزود أي مادة دهنية على العجينة بتحس إنها بتتقطع بالشكل ده. مع استمرارية العجن العجينة هتتلم معاك وتبقى زي الفل. عجينة الفطير لازم تخدميها كويس جدا عشان تربي للعجينة عرق، وكمان لما تيجي تفرديها تمط معاكي زي الأستك. لكن لو ما اتخدمتش حلو العجينة هتتقطع معاكي ساعة الفرد. جبت صينية ودهنتها دهنة حلوة قوي من الزيت لأني هرص عليها الكور. خدت العجينة على الرخامة واديتها تبطيطة صغيرة كده، وبسكينة أو بمقطع هنقطعها لقطع صغيرة. وزن القطعة قد إيه يا بسبوسة؟ أنا عملتها 150 جرام، يعني بحجم البرتقان المتوسطة، اللي هو البرتقان الصغير. لكن لو حابة تصغريها عن كده معاكي 100 جرام حلوة قوي، يعني يا 100 جرام يا 150 جرام. كمية المية اللي أخدتها العجينة 650 ملي، بيعادل كوبايتين ونص. الكمية ممكن تزيد أو تقل على حسب نوعية الدقيق. بوريكي إن كرة العجين إيديا مقفولة عليها مرتاحة، وده بيكون الميزان المظبوط. وانتي بتكوري العجينة لازم تقفلي عليها من تحت حلو قوي، عشان واحنا بنفرد العجينة ما تعملش فجوة من النص، يعني بتكون الرئة خفيفة. باخد الكور وارصها على الصينية وبديها تبطيطة كده عشان الكور تلزق بس في الصينية وما تتزحلقش من الزيت وتلزق في قلب بعضها. هديها دهنة كده حلوة من الزيت على الوش واغطيها بكيسة واسيبها ترتاح لمدة نص ساعة، عشان وانا بفرد العجينة ما تلمش معايا ساعة الفرد. أسهل وأبسط طريقة لفرد الفطير، وأكيد انتوا شفتوا النتيجة في أول الفيديو. على الرخامة أو المفرش السيليكون هحط نقطتين زيت ما تكتريش، وهبتدي أفرد العجينة على شكل مربع أو شكل مستطيل. ونفرد العجينة بالنشابة الصغننة دي أو أي حاجة متوفرة عندك. طريقة فرده سهلة وبسيطة، والعجينة بسم الله ما شاء الله هتتفرد معاكي بكل سهولة. لو حابة تفرديها وترققيها بالنشابة مفيش مشكلة، هتديكي نتيجة أحسن بكتير. المهم إن انت مش هتستخدمي إيديكي خالص في الفرد. بعد كده أنا معايا زبدة، معايا ربع كيلو من الزبدة بيعادل 250 جرام. بتكون طرية بدرجة حرارة الغرفة، يعني بتكون كريمية كده عشان تسهل عليا إن أنا أفردها فوق العجينة. بالمعلقة السيليكون أو حتى بإيديكي بتدي للعجينة دهنة خفيفة كده. ما تكتريش من الزبدة، زي ما انت شايفة أنا بوزعها بالشكل ده. بالمقطع أو السكينة ببتدي أعمل فتحات بالشكل ده وتكون متساوية الفتحات، واتني كل طرف على التاني، وبخلي الطرف الكبير بتنيه على العجينة وابتدي ألمها على شكل كورة. وبكده الفطيرة جاهزة معايا، يا دوب بس هفردها على التسوية. ايه رأيكم بقى في الطريقة دي؟ هنشوف واحدة كمان. أنا باحب أرقّق العجينة طالما أنا ما باستخدمش إيديّا، ودي أسهل طريقة لعمايل الفطير وهتعمليه كل يوم. وبادّيها دهنة خفيفة جدًا من الزبدة زي ما أنتم شايفين، وباعمل فتحة يمين وفتحة شمال زي ما أنتم شايفين عشان تسهّل عليّا ألِم العجينة، وكمان الزبدة العجينة كلّها تتغلِّف منها. أكيد كل الخطوات والتفاصيل واضحة قدّامكم، وإزاي بالِم العجينة وباخلّيها على شكل دايرة. لكن لو عاوزاها على شكل مربع هتخلّيها زي ما هي. وبسم الله ما شاء الله العجينة بتتلم معايا بكل سهولة. لو لسه لحد دلوقتي موجودة معايا ما تنسيش تسمي وتصلي على الحبيب المصطفى، وتحطي لايك للفيديو، ودعواتكم الحلوة لمرضانا ومرضى المسلمين. وكمان ما تنسيش الاشتراك في القناة لو أول مرة تشوفي قناة بسبوس.
بُصّي بقى يا قمر، حطيتهم على الصاج بالشكل ده، لو حابة تدهني وشها زيت أو زبدة ما فيش مشكلة، هنغطيها بكيسة ونريحها نُص ساعة، عشان وإحنا بنفردها تتفرد معايا بكل سهولة، وكمان الفتحات اللي تحت دي تكون اتلمِّت معانا. دلوقتي بقى هنبتدي نفرد الفطير، وأنا بافرده لازم تفرديه على ضهره الأول، وبعد كده تفرديه على وشه. أول واحدة أنا بافردها بإيديّا عشان أورّيكم إن العجينة سهلة وتقدري إنِّك تفرديها بإيديكِ، شايفين ضهرها؟ تحسّي إن ضهرها زي وشّها، ولو حابة تفرديها بالنشابة ما فيش مشكلة، يعني بإيديكِ أو بالنشابة عادي يا قمر. وبالنسبة للسمك ما ترققيش الفطيرة أوي عشان تقِب معاكِ وتبقى مورقة، يعني لا تطخّنيها أوي ولا ترققيها أوي، بتكون في المعقول زي ما أنتم شايفين. ده بيكون أول صاج معايا بعد ما فردته هاركنه على جنب، وهاقرّب الكاميرا عشان تشوفوا العجينة بتتفرد إزاي إن كان بإيديكِ أو بالنشابة. بافردها على ضهرها الأول وبعد كده باجيب النشابة واديها فردة بسيطة جدًا، جدًا، وأكيد شايفين ضهرها ووشها ما شاء الله. بُصّي بقى يا قلبي الكمية عملت معايا 3 صِجان وكل صاج فيه 4. دلوقتي لو حابة تريّحيه لمدة 10 دقايق بس وبعد كده تسويه ما فيش أي مشكلة، ولو حابة تسيبيه لمدة ساعة أو ساعتين أو لحد وقت الغدا، الفطير معاكِ ما تقلقيش هو ما فيهوش أي خميرة. أنا بصراحة هاغطّيه واسيبه لحد وقت الغدا وبعد كده هاسويه. معلومة حلوة يا قمر، الفطير كل ما بتريحيه كل ما بيورق معاكي ساعة السوا. يلا بينا بقى على طريقة التسوية. أنا هسويه على البوتاجاز على الطاسة، ودي أسهل طريقة. لو حابة تسويه في الفرن مفيش أي مشكلة. النار بتكون متوسطة لا عالية قوي ولا هادية قوي، وأول الطاسة ما تسخن معانا بديها دهنة حلوة من الزبدة وبحط الفطيرة، وأول ما تتشمع معايا بقلبها على الوش التاني. ولو حابة إنك تغطي الفطير عشان تحبسه البخار ويقب معاكي بسرعة مفيش أي مشكلة. ولو حسيتي إن هو محتاج دهون ممكن تدهني وشه زبدة كده عشان يديك اللون الدهبي القمر ده. هساوي كمان واحدة معاكم، ولو في أي استفسار أو أي سؤال اكتبولي في التعليقات وأنا هرد عليكم على طول. والله كان نفسي أوريكم الكمية كلها وهي بتقب على الطاسة وشكله القمر اللي انتوا شايفينه ده. خلصت الكمية كلها وكنت برصها على صينية تحتيها حتة قماشة أو ورق مناديل مفيش مشكلة، زي ما انتوا شايفين طري جدا زي الملبن، وكمان مورق من جوه توريقة أفضل بكتير من إنك تورقي العجينة في البداية. وبسم الله ما شاء الله، أنا بحاول إن أنا أفتحه عن بعض عشان تشوفوا التوريقة زي ورقة السيجارة وأخف كمان. هابتدي دلوقتي أفتح واحدة دلوقتي وهافصّصها حتّة، حتّة. أنا بصراحة بهدلت 2 وفي الآخر أنا اللي وقعت في أكلهم. هاخد واحدة كمان وهافصّصها قدّامكم، وبكده ما لكمش حِجّة. بالنسبة للفطير مش هيكون صعب من بعد النهارده ولا هتشتريه من برّه، لإن بصراحة غالي جدًا برّه. أنا اللي خلّاني قُمت عملت الفطير، أنا ما كنتش هاصوّره، رُحت اشتريت فطيرة لابني عشان يفطر بيها، تيجي تاكليها تحسّي إنها بتشد معاكِ زي الأستك وما لهاش أي طعم، وكمان بصراحة ب25 جنيه وحجمها صغيّر جدًا. قُمت على طول جِبت كيلو دقيق وعملت الفطير بالشكل ده وزي ما أنتم شايفين، ولو قعد معاكِ يوم و2 و3 تاكليه وهو ساقع كمان عن وهو سخن. ممكن تعملي كمية حلوة وتلفيها بستريتش كده وتحطيها في الفريزر، ووقت ما يهفِّك كده على الفطير تطلّعي وتسخّنيها في الميكروويف أو الفرن وبألف هنا وشفا. وسهّلت عليكم طريقة الفطير لإن في شباب مغتربة برّه وفي ناس كتير مغتربة برّه ما بيقدروش يعملوا الفطير لإن طريقته كانت صعبة. دلوقتي أنا سهّلت عليكم، وأي بنوتة صغيّرة لسه داخلة المطبخ جديد تقدر إنها تعمل الفطير في غمضة عين. أتمنى منكم لو عجبكم الفيديو تحطوا لايك وتشيروه مع حبايبكم وأصحابكم عشان الكل يستفاد من الوصفة، وتشتركوا في القناة لو لسه جداد على القناة، وما تنسوش بسبوسة من دعواتكم الحلوة.